Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Donc في هذه الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشرحوا فيها واحد الدرس مهم بزاف بالنسبه لو نيفو ديال 3e اني كوليج. كاين دي بروف اللي كيزيدوا يهضروا عليه في الليسي مي كتركزوا عليه بزاف في التاسعه. دونك اللي هو لا سوبوردوني دو كوز. كيف ما كتعرفوا باننا غادي نشوفوا في هذه السنه هذه 6 ديال لي سوبوردوني. شفنا ديجا لا سوبوردوني دو كومباريزون ديال المقارنه والتشبيه. غنشوفوا لا سوبوردوني دو كوز. Après, غنشوفوا la subordonnée de conséquence, la subordonnée de but, la subordonnée de concession et enfin la subordonnée de condition. هاد لي سوبوردوني كيعتمدوا على شويه ديال الفهم ونصيب كبير ديال لا كونجوغيزون. سي بون؟ دونك لا سوبوردوني دو كوز هي واحد لا فراز كيكونوا فيها دي مويان دي سوبوردونون اللي كيعبروا على سبب اللي هو لا كوز وكيكونوا كيعطيونا سبب ديال واحد الجمل اللي كتكون قبل منه. بون هاد لا سوبوردوني دو كوز غادي نشوفوها في 4 ديال الحالات. الحاله الاولى ديال لي سوبوردونون دو لانديكاتيف، لي سوبوردونون دو سوبجونكتيف، لي سوبوردونون اللي كيحتاجوا لو نون اي لي سوبوردونون اللي كيحتاجوا لانفينيتيف. وهاد الحاله الاولى هي اللي كتحط بزاف في لي زيكزامان وفي ليكزامان ريجيونال. الوغ نبداو على بركه الله لو كور ديالنا باش نفهموا هاد الشيء هذا. عطيناكم واحد المثال هنا. On a arrêté le match, il pleut. دونك الا قريتي هاد الجمله غتلقى بان كاين واحد العلاقه تكميليه كتجمع جمله مع جمله اخرى. يعني هذه كانت جمله بوحدها وهذه كانت جمله بوحدها. مزيان؟ هذه سي اون فراز سامبل وهذه سي اون فراز سامبل. علاش؟ باسكو هذه عندها ان سول فيرب اللي هو اريتي وهذه عندها ان سول فيرب اللي هو بلو لو فيرب بلوفوار. دونك هذه سي اون فراز سامبل وهذه سي اون فراز سامبل. هذه سي اون فراز انديبوندونت وهذه سي اون بروبوزيسيون انديبوندونت. دونك انا شنو كيعطيني في الثمن؟ كيعطيني اونتر بارونتيز شي واحد من هاد الكلمات ولا شي واحد من هاد الكلمات وكيقول لي غوليي لي دو بروبوزيسيون بور اكسبريمي اون ايدي دو كوز. جمع لي هاد جوج جمل بجمله وحده. يعني هذه كانت سامبل وهذه سامبل غيتحدوا باستعمال واحد من هاد لي مويان باش تولي عندنا جمله وحده. كيفاش غتولي؟ مركبه. دونك غتولي عندنا اون فراز كومبوزي. علاش؟ حيت غيوليو فيها دو فيرب. نص كنسميو لا برينسيبال ونص غنوليو نسميو سوبوردوني. في هاد لو كور غنسميو سوبوردوني دو كوز. دونك اشهر وسيله كنستعملوها في لا كوز هي باسكو. كيف ما كتشوفوا فاش قرينا لي كونجونكسيون دو كورديناسيون كنا استعملنا كار. دونك الا بغينا ندخلو كار هنا شنو غادي نقولوا؟ On a arrêté le match. Pourquoi? Pourquoi on a arrêté le match? يعني الجمله اللي كنطرح عليها السؤال فالجمله الاخرى كتكون هي لا كوز اولا كتكون هي سوبوردوني دو كوز. يعني علاش وقفنا حنا المقابله؟ il pleut كانت كتصب الشتا. دونك هذه هي لا كوز. يعني ضروري كار ولا باسكو ولا كوم هاد لي موين ضروري خصهم يجيو قبل هاد الجمله هذه الثانيه وماشي مع الجمله الاولى. هذه ملاحظه مهمه. يعني فاش كيعطيني دو فراز خصني نعرف فين هو السبب، واش هو الجمله الاولى ولا الجمله الثانيه. فاش كنعرف فين هو السبب ما كيبقى ليا والو، كيبقى لي غير ناخذ لو مويان وندخلو حدا الجمله ديال السبب ونطبق القاعده. دونك الا دخلنا كار غتولي الجمله اون اريتي لو ماتش كار il pleut. وقفنا المقابله حيتاش كانت كتصب الشتا تو سامبلومون. ما بدلت والو. دابا الا بغيت ندخل باسكو على هاد جوج جمل هذا. دونك باسكو ديما كتكون او ميليو. عندنا باسكو وعندنا فيو كو وعندنا هاد سو بريتكست كو. دونك هاد لي مويان ديما كيجيو الوسط. غير هو يا اما كنخلي لي دو فراز في نفس الترتيب اولا كنقلبهم. امتى كيبقاو في نفس الترتيب؟ ملي كيكون عندي السبب هو الثاني. دونك غنجي غندير باسكو هنا ولا غندير فيو كو هنا ولا غندير سو بريتكست كو هنا. ما غيتغيرش الترتيب. علاش؟ حيت لاكوز جات هي الثانيه ولو مويان كيجي ديجا هو الوسط. دونك شنو غتولي عندنا الجمله هنا؟ الا بغينا نديرو باسكو نديرو اون اريتي لو ماتش. وقفنا المقابله. غتجي انت غتقول لي علاش؟ تو سامبلومون باسكو مع il غتولي باسكو افيك apostrophe il pleut. هنا كان عندنا ماجيسكول غيولي مينيسكول باسكو لي دو فراز غيوليو دابا كيكونوا لنا اون سول فراز parce qu'il pleut. Donc on a arrêté le match parce qu'il pleut. فين هي الجمله هنا اللي كنقراو عليها في الدرس ديالنا؟ هي الجمله اللي فيها باسكو.
هذه هي اللي كتمثل العنوان ديال الدرس. دونك هذه هي لا سوبوردوني ولا لا بروبوزيسيون لا سوبوردوني دو كوز. علاش هي سوبوردوني دو كوز؟ حيت هي اللي مسبوقه باسكو. هاد الجمله هذه ما فيها والو كتسمى لا بروبوزيسيون برينسيبال. دونك سي لا فراز برينسيبال. اتحدوا وكونوا لينا جمله وحده اللي هي جمله مركبه. مزيان. remplacer parce que par vu que. On a arrêté le match vu qu'il pleut. عوض parce que بسو prétexte que. vu que on a bien نظرا حيتاش كانت كتصب الشتا. سو prétexte que يعني بحجه ce prétexte que. donc نقولوا on a arrêté le match ce prétexte qu'il pleut. ce prétexte qu'il pleut تكون هنا هي subordonnée de cause. غتقولوا لي بان هاد لي مويان درنا قدامهم زائد لانديكاتيف. كاع هاد لي مويان اللي عندهم زائد لانديكاتيف كتدخل لي مويان وما عندكش مشكل في الكونجوغيزون. لي فيرب كيبقاو في لو طون ديالهم. علاش؟ حيت شي الا جيتي تشوف هاد اريتي في الباسي كومبوزي بلو لو فيرب بلوفوار او بريزون. لا بلوبار ديال لي فيرب اللي كيعطوكم في لي زيكزيرسيس ديجا كيكونوا في الانديكاتيف. شنو هو الانديكاتيف؟ الانديكاتيف سي ان مود كي كونتيان 8 طون فيه 8 ديال لي طون بريزون فيوتور سامبل امبارفي. وديجا لي فيرب كيكونوا اصلا مصرفين هما في البريزون ولا امبارفي. دونك انت ملي كتدخل هاد لي مويان ديال الانديكاتيف راه ديجا لو طون كيبقى هو داكشي علاش هاد بلو خليناه هو صافي. امتى غنبقاو نهضروا على لو طون والتصريف وداكشي؟ ملي غندوزو للحاله الثانيه ديال سوبجونكتيف. مزيان. شفنا هاد لي مويان. نشوفوا هاد كوم و سي باسكو كو اللي درتهم في الاول. هاد كوم و سي باسكو كو عندهم واحد الاستعمال خاص. كيفاش هاد الاستعمال الخاص؟ هاد كوم ديما فاش كيبغي يعبر على لاكوز كنديروه او ديبي في الاول ديال الجمله. شحال عندنا ديال الجمل؟ عندنا جوج ديال الجمل. مزيان. دونك انا ملي غنبغي ندخل كوم على هاد جوج جمل هادو غندير كوم هنا في الاول. ولكن شكون هي الجمله اللي كتجي وراه؟ هي الجمله اللي كيكون فيها لا كوز. وعاد كندير الجمله اللي ما فيها لا لا كوز لا والو اللي هي لا برينسيبال. يعني ديما كنديروا كوم السبب عاد لوطخ فراز. يعني هنايا غنقولوا كوم ونديروا il pleut وعاد نديروا هاد الجمله هادي. يعني ديما كنديروا يعني باش كنبغي نخدم بكم كنجيب ديما كوم au début de la phrase. Donc comme se place toujours au début. إلا درتها au milieu كيكون عندها une valeur أخرى ديال la comparaison ديال التشبيه. comme وندير السبب. comme بحال puisque هي بما أن. comme بما أنه كانت كتصب الشتا. comme il pleut on a arrêté le match. donc كنكتب comme وكندير السبب. إلا كان السبب هو الأول غيبقى نفس الترتيب، كان السبب هو الثاني راه كنقلب الترتيب، يعني يولي السبب هو الأول وعاد لوطخ فراز هي الثانية. On a arrêté le match. مزيان. نشوفوا دابا الاستعمال ديال سي باسكو كو تقريبا بحالو بحال كون. حنا شفنا في الحالة الأولى باسكو اللي كتعرفوها كتكون أو ميليو، كاينة وحدة كتشبه لها سي باسكو دي بوان عاد كو. كيفاش كنتعامل مع هاد لو موان؟ كنكتب سي باسكو بحالها بحال كون في الاول. سي باسكو هنا كندير واحد الجمله كندير كو عاد كندير الجمله الثانيه. شكون هي الجمله اللي كنديرو هنايا؟ كنديرو لا كوز، يعني ديما حدا الموان كنجيبو السبب. كو عاد كنديرو لوطخ فراز اللي هي لا برينسيبال اللي ما كتعبرش على السبب. دونك هنا الا بغيت ندخل سي باسكو كو على هاد لي دو فراز غادي نقول سي باسكيل بلو qu'on a arrêté le match. يعني ندير سي باسكو زائد السبب اللي هو هذا كو وندير الجمله الاولى اللي هي لا برينسيبال. بحال كنقلب الترتيب مع هاد لي دو مويان. دونك غنقولوا سي بارس كو قلنا كو كتجينا او ميليو. مزيان. الجمله اللي غنديرو هنا السبب هنا في هاد الحاله جانا هو الجمله الثانيه. دونك سي بارس كيل بلو كو وعاد ندير الجمله اللي ما فيهاش لا كوز. دونك qu'on a arrêter le match. مزيان. دونك هادشي بخصوص الحالات الاولى ديال الكاتيجوري الاولى ديال لي كونجونكسيون او بيان لي سوبوردونون دو كوز اللي كنديرو مع الانديكاتيف. دونك كنقرا لي دو فراز كنحدد الجمله اللي فيها لا كوز بالنسبه لباسكو فيو كو سو بريتكست كو ديما كيجيو او ميليو. مزيان.
وبالنسبه لهاد لي دو مويان كيجيو اون تيت دو لا فراز مزيان. وبالنسبه لا كونجوغيزون قلنا لي فيرب كيبقاو هما باسكو ديجا كيكونوا مصرفين على الانديكاتيف. نشوفوا دابا التطبيق ديال الحاله الثانيه. التطبيق ديال الحاله الثانيه دونك عندنا واحد لي مويان من غير باسكو ومن غير كوم بحالاش بحال نون كو نون با كو سو ني با كو هادو كندخلوهم على لي دو فراز ولكن لو فيرب ديال لا كوز ديال لا سوبوردوني دو كوز خصنا نصرفو او سوبجونكتيف يعني او سوبجونكتيف بريزون. داكشي علاش قرينا سوبجونكتيف قبل هاد لو كور. رجعوا لي دو فراز ديالنا نفس المثال. اون ا اريتي لو ماتش بوركوا il pleut car il pleut حيت كانت كتصب الشتا دونك هذه هي الجمله اللي فيها لا كوز. هادو بثلاثه بحال باسكو كيجيو الوسط دونك كيجيو مع الجمله ديال السبب. شكون اللي خصنا نصرفوه في السوبجونكتيف دونك مادام نون كو غنجيبوه هنا نون با كو غنجيبوه هنا سو ني با كو غنجيبوه هنا دونك هاد لو فيرب هذا خصنا نصرفوه في السوبجونكتيف. دونك شنو غتولي عندنا الجمله on a arrêté le match وغادي نديرو نون كو في الوسط ولا نون با كو. هادوك لي مويان بثلاثه عندهم نفس لا فالور كيعبروا على لا كوز. وانا غنحيدو او علاش حيتاش الجمله الثانيه كتبدا بإيل غندير نقولو نون كيل ولا نون با كيل. هنا بلو لا خليتيها بلو او بريزون دو لانديكاتيف سي فو يعني الاستاذ كيقول لك ما فهمش هاد لي مويان خصنا نصرفو لو فيرب او سوبجونكتيف. هذا سي كال فيرب دابور سي لو فيرب بلوفوار. بلوفوار او سوبجونكتيف كنحيدو واغ ومع إيل كنزيدو او دونك نقولو كوا كيل pleuve, pardon, non qu'il pleuve ou là non pas qu'il pleuve. Donc on a arrêté le match, non qu'il pleuve. وهنا غادي نكونوا صرفنا le verbe pleuvoir au subjonctif présent. Pourquoi? Parce que la subordonnée de cause est précédée de non que et de non pas que les déjà لو فيرب ديالهم اللي وراهم يتصرف في السوبجونكتيف. اما لو فيرب ديال لا برينسيبال كنخليه هو دونك هاد القاعده هذه ديال السوبجونكتيف ولا ديال الانديكاتيف كتهم داك لو فيرب ديال السوبوردوني يعني لو فيرب اللي كيكون ابخي هاد لي مويان مزيان. رجعوا لي فراز ديالنا ديال كوم سي باسكو كو اللي كيجيو او ديبي دو لا فراز. الا قلت لك هنا فين هي لا سوبوردوني دو كوز راه هي الاولى علاش حيتاش كوم عندنا في الاول دونك هذه هي السوبوردوني دو كوز. اون اريتي لو ماتش هي لا برينسيبال جات هي الثانيه. بالنسبه لهنا شكون هي السوبوردوني هي سي باسكيل بلو هذه هي السوبوردوني ولا برينسيبال هي ولا كنا اريتي لو ماتش. دابا مي شيرز élèves غادي ندوزو لا بارتي 2 ديال هذا لو كور وغادي نشوفوا دوطخ مويان كي اكسبريم اوسي لا كوز. دابا غادي نشوفوا الحاله الثالثه ديال لي سوبوردونون دو كوز. دونك عندنا عاوتاني دوطخ مويان اللي كيعبروا على لا كوز بحال ا كوز دو غراس ا بور. هاد لي مويان هادو خصني ندير وراهم لو نون يعني لا فراز خصها تولي نومينال. وكاينه الحاله الرابعه بور ا فورس دو سو بريتكست دو خصني نرد لو فيرب ديال سوبوردوني على انفينيتيف. كيفاش كنتعامل مع هاد لي مويان غتشوفوا معايا الامثله وغادي تفهموا ان شاء الله مزيان. Donc on a arrêté le match, il pleut. Donc le même exemple اللي شفنا في لا بارتي 1 ديال لو كور. فين هو السبب هنا؟ واش وقفنا الماتش ولا حيت صبات الشتا؟ صبات الشتا هو السبب دونك هذا هو السبب. اذا هاد اكوز دو غراس او بور ها بلاصتهم هنا فين غادي هادشي؟ غير هنايا هاد لي دو موين هما اللي كتلقاوهم بزاف. اكوز دو هي بسبب وغراس ا هي بفضل هما بجوج عندهم نفس لا فالور اللي هي كيعبروا على لا كوز والقاعده ديالهم وراهم كنديروا لو نون يعني هاد il pleut غيولي عندنا اسم ما يبقاش عندنا فيرب. ولكن من ناحيه المعنى اكوز دو كنديروها مع شي سبب اللي كيكون سلبي دونك ديما اكوز دو كتبع واحد لا غيزون واحد لا كوز اللي كتكون نيجاتيف كتكون سلبيه. وبالنسبه لغراس ا بالعربيه هي بفضل بلوس واحد لا كوز اللي كتكون بوزيتيف. نعطيك مثال Il a résolu l'exercice grâce à son intelligence.
حل هذاك التمرين. علاش؟ بالفضل الذكاء ديالو. ما غاديش نقولوا بسبب الذكاء ديالو، ما غاداش تجي. دونك الذكاء شي حاجه اللي بوزيتيف. مثلا غنقول لك مثلا il a eu un accident à cause de son imprudence. وقعت له واحد الحادثه، ما نقولش بفضل التهور ديالو، التهور شي حاجه اللي ما مزياناش، بسبب التهور ديالو. في نظركم هنايا فاش غادي نقولوا وقفنا الماتش واش غنقولوا بفضل الشتاء ولا بسبب الشتاء؟ دونك هنا من ناحيه ديال لو سونس ديال لا فراز غيصلح لنا نديرو ا كوز دو. دونك هنا يعطيك في الامتحان لي دو فراز بحال هكا ويعطيك ا كوز دو بين قوسين، يعني هو كيكون عاطيك شكون اللي غادي تدخل، غير انت خصك تدخلو وتطبق القاعده. دونك شنو غادي نقولوا؟ هاد ا كوز دو خصها تجي حدا هاد الجمله هادي، ما تجيش هنايا، خصها تجي هنا باش تعطينا المعنى. دونك كنكتب لا فراز الاولى عادي اون اريتي، ياك ماشي هي لا كوز، دونك كتكتب ما غادي ندير فيها حتى شي شونجمون. شكون اللي يوقع فيها لو شونجمون؟ هي هاد الجمله هادي. غادي نديرو ا كوز دو، ها هي بسبب. مزيان. il pleut c'est le verbe pleuvoir au présent. دونك هنا عندنا فراز فيربال كتكون من سوجي فيرب. دابا البرونون بيرسونيل ما غيبقاش و بلو لو فيرب ما غيبقاش. خصني نكون عارف انا في المكتسبات ديالي بان لو فيرب بلوفوار لو نون ديالو هو لا بلوي، المطر. شنو غادي نقول؟ on a arrêté le match à cause d'il pleut ولا دو il pleut. خطا. à cause de ديما خصني ندير لو نون، خصني نكون كنعرف نحول لو فيرب لو نون، نعرف نحول لو فيرب لو نون. دونك هنا il pleut غتولي لا بلوي، دونك à cause de la pluie. مزيان. نشوفوا دابا واحد الجدول مهم بغيتكم تنوطيوه عندكم حيتاش ما غاديش تلقاوه في اي بلاصه. كيهم هاد الحاله هادي ديال ا كوز دو غراس ا. غالبا هو كيعطيني دي فراز كيفاش دايرين، كيعطيني دي فراز اللي كيكونوا هما اصلا دي فراز لي فيربال، كيكون فيهم لو فيرب، كيكون فيهم ادجيكتيف. وانت ملي كتدخل ا كوز دو ولا شي حاجه خصك تحول هذاك لادجيكتيف ولا داك لو فيرب لو نون. عقلوا على بلوفوار كتولي عندنا لا بلوي، ترافايي لو ترافاي. دابا غنعطيكم كيلكو ادجيكتيف بلي نون ديالهم، بالاسماء ديالهم. دونك هاد لي زادجيكتيف اللي غتبقاو تلقاو بزاف في التمارين كوم جونتي، بو، انتيليجون، فور، sévère, l'adjectif prudent, voilà, imprudent, etc. Donc, gentil, le nom dialogue, c'est gentillesse. C'est un nom féminin, donc la gentillesse. Beau, al-jamal, la beauté. Intelligent, l'intelligence. D'accord. Fort, al-quwa, la force. Sévère, la sévérité. Prudent, la prudence, al-hadar. Le contraire de la prudence, c'est l'imprudence, at-tahawur. Pauvre, c'est un adjectif, le faqir. Le nom, c'est la pauvreté, al-faqr. L'adjectif riche, le contraire de pauvre, c'est la richesse. Etc. ومازال غنشوفوا في لي زيكزارسيس يعني بعض الحالات اللي كيتحطوا بزاف في التمارين. نشوفوا دابا الحاله الرابعه فاش غادي نبغي ندخل هاد لي مويان هادو. بوغ عندها جوج ديال لي القواعد، نقدروا نديروا بوغ حتى هي كتعبر على لا كوز بلس نون، ولا بوغ بلس لانفينيتيف ما كتحطش بزاف في التمارين. نشوفوا دابا ا فورس دو، نشوفوا سو بريتكست دو. هاد لي دو مويان كنديرهم حدا الجمله اللي فيها السبب، ولو فيرب ديال الجمله اللي فيها السبب خصو يولي ما مصرفش على الانفينيتيف، يعني هذه بسيطه. هاد الحاله الاخرى بسيطه بزاف. نشوفوا المثال ديالنا. Il a réussi à l'examen, il a bien travaillé. مزيان. دونك هنا
رجعوا للحاله الاولى باش نزيدوا نفهموا هادشي مزيان. الا قلت لكم دخلوا باسكو هنا فين هو السبب؟ الا ريوسي على ليكزامان نجح خدم مزيان، دونك السبب علاش نجح حيتاش خدم مزيان، دونك هذه هي لا كوز. الا بغيت ندخل باسكو ها فين تجي باسكو هنا، باسكو كيتبع الانديكاتيف ما غيتغير والو في لي فيرب، نقولوا الا ريوسي على ليكزامان باسكو الا بيان ترافايي. الا قلت لكم ديروا كوم ديما كتجي او ديبي كيتبع لا كوز هاد لا برينسيبال. شنو غادي نقولوا؟ كوم الا بيان ترافايي الا ريوسي على ليكزامان. بغيت ندخل سي باسكو كو تاهي بحال كوم كتجي او ديبي، سي باسكو الا بيان ترافايي كي a réussi à l'examen. نشوفوا دابا الحاله ديال السوبجونكتيف اللي شفنا قبيله نون كو قلنا كنديرهم او ميليو وكنصرفوا لو فيرب ديال سوبوردوني في سوبجونكتيف. il a réussi à l'examen non qu'il avoir a في البريزون غتولي qu'il ait a été bien travaillé. الا بغينا نديرو grâce à في هذه الجمله هذه دونك هنا غنقلبوا على لو نون دو كيل فيرب لو فيرب travailler. Le verbe travailler, le nom c'est travail. Travail avec un seul L. شنو غادي نقولوا؟ Il a réussi à l'examen، ما نقولوش بسبب العمل ديالو ولكن بالفضل ديال العمل ديالو. Il a réussi à l'examen grâce à le travail de qui؟ ديالو هو. Mon travail, ton travail, son travail. Donc il a réussi à l'examen grâce à son travail avec un seul L ou là grâce à son bon travail. مزيان. دابا الا بغيت ندخل هاد افورس دو ولا سو بريتكست دو، بغيت ندخل سو بريتكست دو غادي نجيبها هنايا مزيان، ولو فيرب ديال سوبوردوني غيولي الانفينيتيف. لو فيرب عندنا الا ترافايي، لو فيرب ترافايي او باسي كومبوزي غيولي الانفينيتيف. شنو هو الانفينيتيف ديال ترافايي؟ او ار، دونك كنحيدو ايل و ا وغيولي هذا الانفينيتيف مزيان. شنو غتولي عندنا الجمله؟ الا ريوسي à l'examen نجاح في الامتحان بحجة الخدمة. سو بريتكست دو كنا شفنا سو بريتكست كو في الحالة الأولى بحال باسكو كنخليو لو فيرب الانديكاتيف. ملي كتكون عندنا سو بريتكست دو عرف بأن لو فيرب اللي غيجي من بعد خصو يكون الانفينيتيف. هاد لو فيرب هذا الا بغيت نردو الانفينيتيف غنحيد اكسون ديال او ار. سو بريتكست دو ترافايي عندنا واحد بيان هنايا. اما لو سوجي وهذا ولوكسيلير افوار راه ما غاديش يبقى عندنا. دونك هكا غادي نكونوا شفنا لو كور ديالنا بلي ديتاي ديالو افيك لي زيكزامبل. بقى لينا دابا نشوفوا ان اكزرسيس دابليكاسيون باش نثبتوا هادشي اللي شفناه في الحالات ديالنا مزيان. Alors, d'abord, غادي نشوفوا un exercice d'application. La question اللي كتكون ديما في les examens, relier les deux propositions d'une manière à exprimer la cause. Une idée de cause. كيعطيونا deux phrases وكيعطيونا un moyen de cause entre parenthèses. كيقول لي دخلوا طبق القاعدة ديالو. مزيان. نقراو la première phrase. J'ai renoncé à mon voyage. تخليت على السفر ديالي. تقول لي انت pourquoi tu as renoncé à ton voyage؟ parce que je n'ai pas d'argent. حيتاش ما بقاوش عندي الفلوس، حيتاش ما عنديش الفلوس. donc selon vous quelle est la phrase qui exprime la cause؟ c'est la deuxième، يعني هذه اللي فيها la cause. يعني كوم خصها تجي هنايا ماشي بالضروره الوسط، خصها تجي في الاول ديال هذه الجمله هذه مزيان. شنو هو لو موين اللي غندخلو حنايا؟ قالوا لنا كوم انا عارف القاعده كوم كتجي ديما او ديبي. كوم شنو كيتبع؟ لانديكاتيف يعني كونجوغاسيون ما عنديش مشكل، خصني انا نعرف لي فراز فين غنكتبهم. كوم ديما كتبعها لا كوز، هاد لا فراز اللي ما فيها والو، دونك لا كوز هي هادي. شنو غادي نقولوا؟ كوم بما انه كوم جو ني با دارجون، مادام ما عنديش الفلوس تخليت على ليدي ديال السفر. جي رونونسي à mon voyage, tout simplement. Quelle est la subordonnée de cause? C'est comme je n'ai pas d'argent. La principale, j'ai renoncé à mon voyage. Bien. إلا قلت لك هنايا دخل لي باسكو كتجي او ميليو لا كوز هي الثانيه ما يتغيرش الترتيب. جي رونونسي ا مون فواياج تخليت على السفر ديالي باسكو جو ني با دارجون.
مزيان نشوفوا لا فراز 2 sa voiture a perdu l'équilibre la voiture ديالو فقدت التوازن علاش حيتاش لو كوندكتور غولي ترو فيت حيتاش لو كوندكتور كان غادي بواحد السرعه كبيره دونك سولون فو كيل لا فراز كي اكسبريم لا كوز راه هي الثانيه هي اللي فيها السبب قالوا لنا ندخلوا باسكو ديما كتجي او ميليو باسكو ديما كتجينا لان كتجينا الوسط و سي باسكو كنديرو سي باسكو في الاول مزيان دونك لا كوز هي الثانيه غتجي حدا باسكو ما غيتغيرش الترتيب دونك غادي نقولوا sa voiture a perdu l'équilibre parce qu'il roulait trop vite حيتاش كان غادي بسرعه كبيره remplacer par à cause de كيتبع لو نون غنحيد باسكو ندير بلاصه à cause de ونرد هذه الجمله هذه فراز نومينال شنو هي السرعه اون فرونسي سي لا فيتيس شنو غادي نقولوا sa voiture a perdu l'équilibre à cause de la vitesse ou bien à cause de la grande vitesse نشوفوا دابا لا فراز 3 vous avez payé une amende خلصتوا واحد الغرامه تقول لي بوركوا علاش خلصنا حنا هاد الغرامه vous avez brûlé حيتاش حرقتوا لو فو روج مادام حرقتوا لو فو روج vous avez payé une amende واحد الغرامه ماليه السبب هو انهم brûlé le feu rouge يعني حيتاش حرقوا الضوء الأحمر أو ما احترموش لو كود دو لا روت شنو غندخلو هنا بور بلس لانفينيتيف هذا هو السبب دونك بور غتجي حدا السبب غندير بور هنا وهاد الجمله هذه اللي هي السبب غناخذ لو فيرب ديالو نردو ما مسرش vous avez سي كال فيرب سي avoir شنو غتولي عندنا الجمله vous avez payé une amende pour avoir brûlé le feu rouge vous avez payé une amende pour حدا السبب ها هي pour قالوا لنا بلس لانفينيتيف حيت كاينه pour بلس لو نون كاينه pour بلس لانفينيتيف vous avez سي كال فيرب سي avoir دونك احترمنا القاعده حولنا لو فيرب اللي هو conjugué حولنا لانفينيتيف دونك pour avoir brûlé le feu rouge quelle est la phrase principale vous avez payé une amende la subordonnée relative pour avoir brûlé le feu rouge إلا قالوا لنا دخلوا باسكو هنا حتى حاجه ما غتغير vous avez payé une amende parce que vous avez brûlé le feu rouge بغينا نخدموا هاد لا فراز بكم نديرو كوم في الاول ونبداو بالسبب quand vous avez brûlé le feu rouge vous avez payé une amende مزيان نشوفوا دابا 4 j'aime ce quartier il est animé عز لي هاد لو كارتي باسكو il est animé حيوي يعني فيه الحيويه فيه يعني شعبي الى غير ذلك دونك السبب هنا حيتاش لو كارتي انيمي شنو قالنا ندخلو سي باسكو بحالكم ديما خصها تجي في الاول سي اوبليغاتوار سي باسكو هنا و كتجينا او ميليو الجمله اللي كنديرو هنا السبب والجمله الاخرى اللي كتبقى لينا السبب هو هذا سي باسكيلي وهنا هاد ايل هادي كتعود على لو كارتي دونك كنقولو سي باسكو سو كارتيي est animé pardon نخليو les deux phrases كيف ما هما donc هنا غادي نقولوا c'est parce qu'il est animé que ونكتب الجمله اللي ما فيهاش السبب que j'aime ce quartier نفس المساله الا طلب مني كوم حيت كوم كتحط بزاف التمارين غادي نقولوا كوم il est animé j'aime ce quartier الا قلنا نديرو باسكو غنقولوا j'aime ce quartier parce qu'il est animé مزيان نشوفوا دابا 5 je perds mon souffle فقدت السوفل ديالي تقول لي علاش جو كور كنت كنجري السبب هو كنت كنجري لاكسيون دو كورير قلنا ندخلوا افورس دو خصني نكون حافظ في الدرس بان القاعده ديالها بلس لانفينيتيف يعني ملي كندخلها خص لو فيرب ديال سوبوردوني واللي ما مصرفش لو فيرب ديال سوبوردوني هو جو كور سي كال فيرب سي كورير يعني هنا غادي نديرو افورس دو ولكن جو كور مصرف غيولي ما مصرفش غتولي عندنا كورير سي ان فيرب دو troisième groupe donc je perds mon souffle وندخلو هنايا à force de je cours je ما تبقاش كور مصرف غتولي عندنا كورير à l'infinitif
Donc je perds mon souffle à force de courir. إلا دخلنا parce que ما غيتغير والو غادي نقولوا je perds mon souffle parce que je cours. إلا درنا comme غنقلبوا الترتيب ونديروا comme في الأول. Comme je cours, je perds mon souffle. 6. Il tremble. كان كيرتعش. شنو هو السبب؟ Il a peur. كان فيه الخوف. دونك هذا هو السبب. Il a peur. بغينا ندخلوا à cause de. دونك à cause de غتكون حداه. شنو غادي نقولوا؟ Il tremble. ما نقولوش بفضل الخوف ديالو مي بسبب. Il tremble à cause de. Il a peur. لو فيرب ما غيبقاش عندنا والسوجي ما يبقاش عندنا تولي لنا بور نزيدو عليها لا. دونك لا بور هو الخوف. الخوف ديال من كون كانت عندنا جو غنقولوا ما بور. الا كانت عندنا تو غنديروا تا بور. ولا كانت عندنا اي غنقولوا سا بور. دونك il tremble à cause de la peur. اللي دار لا بور صحيحه اي ما تخليش بور بوحدها هكا ضروري دير لها واحد ديتيرمينون à cause de sa peur. نقدروا نديروا à cause de في الاول نقولوا à cause de sa peur il tremble ولا il tremble à cause de sa peur بحال بحال. دونك هنا il tremble هي لا phrase principale و à cause de sa peur c'est la subordonnée de cause. La dernière phrase, l'automobiliste a eu un grave accident, il est imprudent. دونك داك السائق تعرض لواحد الحادثه خطيره. شنو هو السبب؟ حيتاش كان إلي امبرودون كان متهور ما احترمش ولا ما ردش البال في الطريق الى غير ذلك. دونك السبب سي لامبرودونس. وهذا قالوا لنا ندخلوا اكوز دو. اكوز دو كتجي حدا السبب. نجربوا نديروا اكوز دو في الاول. اكوز دو غراس ا ما فيهمش مشكل. درتيهم او ديبي دو لا فراز مزيان. درتيهم او ميليو مزيان. غير هي اللي درناها في الاول اكوز دو غنجيبوا السبب اللي هو الثاني غيولي هو الاول. إلي امبرودون. رجعوا للطابلو اللي عطيتكم في لابارتي 2 كتشوف لادجيكتيف وكتقلب على لو نون ديالو. دونك هاد إلي لو فيرب والسوجي ما غيبقاوش. لادجيكتيف امبرودون الاسم ديالو هو لامبرودونس التهور. دونك غنقولوا اكوز التهور ديالو هو مون امبرودونس طون امبرودونس سون امبرودونس. اكوز دو سون امبرودونس بسبب التهور ديالو l'automobiliste مالو a eu un grave accident. اولا نخليهم في الترتيب هذا ونديروا اكوز دو الوسط. المهم اكوز دو خصها تكون حدا السبب. l'automobiliste a eu un grave accident à cause de son imprudence. فوالا دونك هادشي اللي كيخص هاد لو كور هذا. دونك هكا غادي نكونوا سالينا لو كور ديالنا يعني بليكسبليكاسيون ديالو بلي ريغل ديالو حتى بلابليكاسيون مع ليكزارسيس. دونك ما بقى ليا غير نقول لكم تعاودوا تخدموا هاد ليكزارسيس مزيان في الدار وتراجعوا لي ريغل اللي شفناهم وما يكونش عندكم مشكل ان شاء الله في هاد لو كور. كنتمنىكم انكم تبارطاجيو هاد لا فيديو مع الاصدقاء ديالكم باش يعني تزيدوا تدعمونا اكثر باش نعطيوكم اكثر واكثر ان شاء الله في لي فيديو الماجيين. تهلاو ليا في راسكم بزاف. دونك à la prochaine vidéo, prenez soin de vous et à très bientôt.